قال لك les ultras، واش حنا les ultras؟ واش حنا ولاية انا الامن؟ مبرد. هو كيهضر بسميت الوينرز. اه واخا. تفضل. واحد الغميزه عطاها بسميت الوينرز. ما انت كتسمع انت عادي؟ لا لا، والله ما كنسمع. واش كنتي معنا؟ طلبوا من الناس الرجويين، ما كنسوقناش في الشيء الاخر، كنطلبوا من الناس الرجويين ما يديروش احكام مسبقه. انت السي عادل مالوك الناس اللي كيديروا احكام مسبقه. قال لك les ultras، واش حنا les ultras؟ واش حنا ولاية الامن؟ الاشياء اللي يمكن تدير حتى الشغب هو الاغاني. كيجيو عندهم كيستقبلونا بالورد والتمر والحليب، كيجيو عندنا كنضربوهم بالحجر. هذيك انا نبقى معاك. ما عندكمش مشكل معاهم مع الجيش؟ لا، ما عندهاش علاقة لا بالقنطرة. لا لا، حيت هذا انا الهضرة القنطرة راه مات فيها هشام الزروالي، الله الله يرحمه يرحمه، ضربوه ويوسع عليه. بالحجرات. شو غنقول لك السي، انا والله ما شفت هاد الهضرة من عندي. هاد الهضرة اللي قلت لك قالوها لي les ultras، كاع les ultras ديال فقيه قالوها لي. انا ما شفتهاش حاجة من عندي، هذا واقع. لا غير واش أنا حنا جينا كنهضر هنا بالواقع. للمحاسبة ولا لا باش pas du tout. Pas du tout. انا قلت لك ان كاين عندكم عناصر في les ultras ديالكم كتعرفوهم بانهم عندهم تفكير عدواني، عندهم اشياء اللي كيديروها خطيرة وكتخليهم. واخا، غير هاد الناس اللي قالوا لك هادشي، واش حنا كنمشيو عندهم كيستقبلونا بالورد والتمر والحليب، كيجيو عندنا كنضربوهم بالحجر؟ انت السي يوسف، فاش كيكون الفعل ورد الفعل هذا ماشي شغب؟ شغب. وهذا الشغب هذا الان غادي من بعد غادي نشوفوا ملي حتى واحد فيكم ما كيقول بانكم انتم المسؤولين. لا لا نتوما لا، بعدا انا ما قلتلكش. كتحملوا مسؤولية. لا لا لا، قلت لك كنتحملوا مسؤوليه. لا لا. انتم عندكم شغب اخر الطبيب. انا الراجع الشغب ديالو. كلها الشغب ديالو. كلها الشغب ديالو. الشغب ديالكم انتم في الرجاء بوحدو بوحدو. لا اخويا عادل، يعني هذيك الكلمة ديال الفعل ورد الفعل. حنا يعني ماشي مقابله، يعني عاد فاتت contre العيون، يعني في العيون الجمهور ديال العيون ما كيطلعش الفاس، يعني ما عمرو تقاس فاس. هبطنا للعيون كلينا العصا بالحجر وكريساج وداك الشيء. D'accord. ما كاينش الفعل ورد الفعل. الفعل ورد الفعل، مثال على ما كاينش رد يعني ما الفعل. كاينش ما كاينش الفعل، يعني الا بغيتي دير شي حاجة ولا بغيتي دير شي حاجة راك تدير هادشي بحال اللي ولا فيروس يعني في الجماهير المغربية كامل. واستغلوه شفاره ومزيانين، الهضرة طويلة في هادشي هذا. يمكن الشغب اللي شفناه في الرجاء في الاونة الاخيرة، يلاه بان في الرجاء، ما عمرنا ما شفناه. ان كنعرفوا الجمهور الرجاء دائما كيكون مع الفرقة ديالو، فالجمهور الرجاء ولا شغب وسط les ultras، هادو مع هادو مضاربين ضد هادو، هادو ما يمشيوش، هادو وصل الشغب اللي عند الجمهور الرجاء ان ولاو des ultras كيحاربوا ultra، والجمهور كيحارب جمهور باش ما يمشيش يشجع الرجاء. وهذا هو اللي ما فهموش بزاف الناس، كيفاش نتوما جمهور اللي العمل ديالكم في الاصل هو عمل ديال تشجيع الفريق وليتو كتضاربوا بيناتكم باش ما تمشيوش تشجعوا الرجاء، ووصلت بكم حتى المضاربة في الزناقي ومشاكل خطيرة في درب السلطان. وهذا هو، هذا شغب اخر، هذا من نوع اخر اللي ما فهمناش. الحمد لله كاينين الناس في الرجاء اللي عندهم العقل، ما تابعينش هذوك المسطين اللي في الرجاء اللي كيديروا هذا الشيء، وجمعوا كل شيء وقادوهم وداروا لهم حفلة والعشاء وداك الشيء، ودازت الامور بخير وعلى خير. هاد الشغب هذا شنو يمكن لك تقول لي عليه وانت وسط منه؟ دابا انت كتسمع انت عادي؟ لا لا، والله ما كنسمع. واش كنتي معنا؟ والله ما كنسمع. كتسمع، راه انا جابك والله حنا كنسمع. واحد القضية في البلاغ اللي درنا قلنا كنطلبوا خليني شو انا لا، كنهضر معاك في الواقع. كنطلبوا عليك انت، خلي عليك الوراق، انت، خلي عليك الوراق، انت، البلاغ عليك وداك. انت، عليك انت. الواقع. قلنا كنطلبوا من الناس شوف، اللي أنا بعادين شوف، على أنا نجيك المشكل. بالاخر، شوف، انا نجيك بالاخر. ايجلز ودرب سلطان كيتضاربوا مع جرين بويز، حيت جرين بويز هاد الهضرة ما كايناش. ولكن واش اسمعني، الهضرة نشرح لك، انا نشرح لك، غنعطيك كاينة ولا ما كل شيء، كايناش؟ وغنعطيك كل شيء أنا. كاينه ولا ما كايناش؟ وغنعطيك كل شيء. علاش وغير قول لي كاينه ولا ما كايناش؟ غنعطيك كل شيء. يلا عطيني، يلا. حنا نهار ما اللي تقولش درنا لي سامح، لا لا، الحقيقة. اسمعني. قول لي. نهار اللي درنا البلاغ قلنا كنطلبوا من الناس الرجويين، ما كنسوقناش في الشيء الاخر، كنطلبوا من الناس الرجويين ما يديروش احكام مسبقة. انت السي عادل مالوك الناس اللي كيديروا احكام مسبقة. Donc ملي المشكل دابا حنا نقدر نشرح لك المشكل اللي كاين، هذا الشيء كاين في العالم كامل. الا خديتي كاع les virages في العالم كامل historiquement، لا في الطاليان اللي بداو هذا الشيء ولا في دول شمال افريقيا اللي بداو قبل منا بحال تونس ولا هذا، جميع الفيراجات اللي فيهم بزاف les ultras، بزاف les groupes ultras، كيكون هذا المشكل. علاش؟ لان كاين اختلاف في العقلية. Donc حنا كان عندنا مشكل وتعالج في السيمانة ديالو، وهادشي ماشي عيب. كيفاش دابا قلتي لي انت كدير احكام مسبقة؟ مزيان مزيان، قلتي لي لان العقلية- كتضخموا المشكل. وخليني نقول لك. كتضخموا المشكل. نقول لك قلتي لي كدير احكام مسبقة، مزيان. قلتي لي هوية عقلية. قلت لك مزيان طاليان وروسيا. لا ماشي طاليان، حنا مغاربة ومسلمين. ولا جبتي هادو في الاول؟ لا جبت لك هذا الشيء، قلت لك اختلاف في العقليه، حنا مغاربة ومسلمين، ولكن راه مغربي ومسلم وعنده عقلية مختلفة على مغربي. très très bien، c'est très très bien، هادشي كاع اللي قلتي لي زوين. ماشي انا بغيت غير حنا احسن من طاليان وحسن من روسيا. مزيان، c'est très très bien، مزيان. انا بغيت نعرف اش العلاقة بهذه الاحكام المسبقة وهذا الشيء اللي كتقول انكم تنوضوا تضاربوا مع جرين بويز باش ما يمشيش يشجع الراجا. هذا الشيء اللي ما فهمتوش. فينا هو هنا الحكم المسبق اللي درتو عليك، وانت كتحارب واحد اللي كنت وياه كتجمعوا في حب ديال الفريق، كتحاربوا انه يمشي ما يشجعش الفريق ديالو. هاد الكلمة اللي ما عجبتني، حنا حرمناهم ما يشجعوا. دابا انت ما عرفتش المشكل شنو هو. علاش كتخليها نشرح لك المشكل؟ وانا نشرح لك المشكل اصاحبي كتخليني. يلا دابا المشكل اللي كان سيدي، حنا راه كل groupe ultra عنده 1000 adhérents، راه 1000 adhérents كنجيريو ديال الناس، 1000 عندنا هذا العام. الجرين بوز عندهم حتى هما تقريبا، درب سلطان عندهم les adhérents ديالهم. كيقدر يوقع عليك مشكل ما بين adhérent من les deux groupes، حيت عندك الناس انت كتاثرهم، اللي ما كتكونش معاهم كيطرى لك بيناتهم مشكل، donc كيتضارب واحد مع واحد، كيقدروا يوليو جوج وكيوليو ثلاثة ولا اربعة. هذا هو اللي طرا لينا، والحمد لله داك الشيء ما وصلش للناس اللي شادين les groupes، les noyaux. كان واخا المشكل في اوج ديالو كنتلاقاو مع ال noyau ديال جرين بولز وكنتلاقاو مع ال noyau ديال درب السلطان وكنريحوا وكنحاولوا نحلوا المشكل. هذا هو سبب المشكل، ما كاينش حنا حرمناهم. لا ماشي ما حرمتوهمش، حنا على الراجا، حنا ماشي الجمعيات اللي كيمشيو يطبلوا لشي رئيس ولا هذا وكيتضاربوا على المرقه. حنا لا، حنا انا ما قلتش حرمتوهم، oui ما بغيتوهمش يمشيو يشجعوا وهما مشاو يشجعوا. تقول لي شنو وقع في الماتش ديال الرجاء وتشيلسي وكيفاش كانت التفرقة في الملعب؟ شرح لك. كان وقع مشكل في فاس، ياك؟ وقع مشكل انتم ما بغيتوش تمشيو تشجعوا. اسمح لي يا صاحبي، دابا انت حنا دايرين، وانت قلتي لي دايرين اعلان صاحبي comme quoi حنا ما كنمشيوش نشجعوا، ما كنمشيوش نشجعوا، وماشي على داكشي. علاش ناض الصداع؟ ناض الصداع بين جوج deux adhérents من les deux groupes différents. هذا الشيء اللي كاين. علاش؟ على تشجيع الفرقة؟ لا ماشي على تشجيع الفرقة وصاحبي، راه حنا ما كندخلوش دوك الحسابات ديال الفرقة. هذا الشيء هو الفرق بيننا وبين داك الناس اللي كانوا. ولا تكون كتقول الصراحة. اقسم لك يمينا السي عادل ما كاينش. اقسم لك يمينا ان 1000 واحد قال لي هذه الهضرة اللي كتقول ما كايناش. هذه الهضرة عندك. المهم راه حنا ما عندناش هذاك المشكل ديال الفرقة نضاربوا عليها ولا هذا، حيت حنا ما كنوصلوش les comités ولا الفرقة ولا هذا، ما غنضاربوش على الفرقة. حنا الفرقة كلنا كنشجعوها، ولكن كيطراو مشاكل ما بين des adhérents. دابا انت قلتي الفرقة حنا كنا كنشجعوها، وانت في الاصل ما مشيتيش شجعتوها جوج ولا ثلاث المرات. علاش ما مشيناش شجعناها؟ دايرين communiqué comme quoi الناس ديالنا مشدودين في الحبس ومشدودين ظلما وعدوانا. داكشي علاش حنا موقفين ظلما وعدوانا. واش الماتش ديال ال basket السيوف والحرب والقتال وظلما وعدوانا؟ كتضحك عليا. ظلما وعدوانا علاش؟ لان الناس اخرين شدوا طلقوا، لان الناس اخرين شدوا طلقوا. Oui، وهذا هادشي اللي قلت لك انايا كيمشيو فاصلوا عليهم، اللي قلت المعزوزي كيمشيو فاصلوا عليهم وكيخرجوا. رجع لهذا الموضوع. غير هو ما تقولش لي عدوان، ما عدوان وظلما وطغيانا وداك الشيء. فابور ما شدوهم عندهم السيوفه، ما شدوهم عندهم الحجر، ما شدوهم عندهم والو. 54 واحد راه شي دراري ديالنا تشدوا، راه تشدوا في ديورهم، مشاو توصلوا واحد الطاكسي وشدوهم. علاش؟ حيت لابس الخضر. ملي كيخرج ال message الناس رجعوا معطلين الامن. بغيتي تقول لي بانه الجمهور الوداد تلقوه والجمهور ديال الرجاء شدوه؟ انا ما كنجبد حتى شي واحد، انا ما شغليش بنادم. انا كنقول لك كاين ظلم، كاين ظلم وهادشي كنعانيو منه. انا نقول لك انا وهذاك هو اللي كيدير الشغل. ايوا الخير فيما اختاره والله. D'accord، واخا ناخذ فاصل، بعد فاصل نمشيو لعند لان الالتراس الا دخلت المغرب راه الناس بعقلهم، راه خديناش فيها السلبيات، راه خدينا فيها الايجابيات. والدليل الالتراس هي المساندة اللامشروطه للفريق سواء داخل الميدان او خارج الميدان. هي فين وليتي كتشوف دوك les déplacements كبار، وليتي كتشوف les tifos، وليتي كتشوف الناس كيتبعوا الفرقة على برا. Donc الالتراس جابت بزاف الايجابيات. Donc ماشي غيظهر واحد النهار غادي يطرا واحد المشكل راه صافي راه الالتراس هي اللي دارت هذا الشغب هذا. حنا ما تنكروش بانه كاين سلبيات وكاين الناس اللي كيسحبوا القباحه هي هذيك. القباحه راه هي تكون عندك هنا في الدماغ، فهمتي؟ كاينين واخا الله يجزيك. لا باقي ما تخصوش، باقي باش نوضح على المستوى الالتراس، باش ما نقولش بان حتى الالتراس راه ما عندهاش واحد الدور في الامور. انا تنقولوا بان الالتراس الكلبة بغيت نوقف عندها هذيك القضية ديال ماس عطات المسيرة. Normalement راه فيها بزاف ديال الهضرة. لا انا ماشي تنقول لك راه هي القاعدة. تنقولوا سي عادل تنامنوا بالمبدا يكون تناقلا في الصحة. شوف دابا كنتوقعوا الراجل تعطي الماتش للمسيره. شوف سي عادل كاين واحد القاعدة. تنامنوا به. شوف سي عادل في الادبيات ديالنا نحسبوا moins 3، الراجا ما عندهاش 3 points في العيون، من دابا كنقولوها. سي عادل عطي الميكرو، قول لنا هاد جوج كلمات. في الادبيات من دابا كان حنا الرجاويين كلهم الهضرة اللي دايرة عندهم، الراجا غتعطي الماتش المسيره، ومن دابا كنحسبوا ما عندناش ثلاثة نقاط في العيون. ولا فهمتي؟ هذا الشيء حنا كنهضروا عليه وكنقولوا بان غنبلغوا هذه الرسالة للمكتب المسير وغنقولوا له باش يبلغ لدوك الناس المسؤولين على ذكر الحوايج اللي كدير الشغب، لان الناس غيحفظوا. لا بقات بالكرة مرحبا، ما بقات غطيح. وراه هادشي اللي كاين. بحال اي فرقه. المهم. داكشي ديال المهم هادشي راه كيدير السياسة وداكشي الشغب. ما عنده علاقة سي بالكره. عادل، هذه الجرأة اللي تنتمناوها. لا لا. هذا هو الصحافة. يا ربي يا ربي شي هذا هو نهار الإعلام. نحصل على شي واحد هذا- عطى شي واحد شي ماتش، يا ربي هذا من الموقف. الامنيات ديالي. سي عادل. على الله. سي عادل. ولا لقيتو هذا- الا لقيتو شي نهار شي تخلويضه بحال هكا قولوها لي والله. سي عادل. سيدي مرحبا. شو سي عادل. مرحبا. هي نقطة، هي قاعدة من الأدبيات ديالنا، تنقولوا إن كنت ناقلا فالصحة أو مدعيا في الدليل. عندك شي خبر جيب الصحة منه، عندك شي امور مجريات جيب الدليل، اثبات. تنقولوا في هذه المحطة ديال كما نجيبها لك المسالة ديال الالتراس، حنا في التصور ديالنا تنقولوا ماشي كتاب منزل، يعني من الادبيات ديال ان امر مقدس، لا على المستوى ال cortège، لا على المستوى ال déplacement، وخير دليل البيان اللي صدرناه. احنا ما غاديش نتجهوا للفاس ماشي خوفا او لا، يعني الطريقة باش تجارات بها المحطة اللي كانت ما بين الوداد والجيش، الا ما كانتش الاشارة الاولى بانت واتخذت الاجراءات اللي كان خصها تكون في المحل ديالها، لا على المستوى الاعلام لا على المستوى باش تبان واحد يكون واحد الامر ملموس. اذا كيفاش انت غادي تمشي للفاس؟ راه ماشي غنقول بان الفاس هما اللي يتلاقاو لينا. لا لا، خطوة جيدة هذه. برافو عليكم. طريقه انتم درتوا طريقه استباقيه، لان شفتوا بان رد الفعل اللي كان من مورا الماتش ديال قنيطره ما كانش في المستوى، قلتوا حفاظا على الاعضاء ديالكم، حفاظا ماشي خوف mais حفاظا على كره القدم المغربية وحفاظا على الهدوء وحفاظا على بزاف ديال المكتسبات. اللهم شكون اللي كيتحمل المسؤوليه؟ اسمح لي، اسمح، الله يحفظك الطبيب، اسمح لي. المسؤولية انا غادي نرجع ونقولها لك، غادي تسمحوا لي بجوج غادي نمشي. هذه وماشي انا غنجاوب غنجاوب. ماشي بحال اللي رئيس مشى هو والابن ديالو ديال الفريق مشى لل commissariat تيقدم بلاغ ضد مجهول، هذيك تتسمى هروب. d'accord. خص لا خصو يمشي يجبد لينا تحقيق. d'accord، واخا. معزوزي، قبيلة هضرنا على بزاف ديال النقاط، انا قلتي بانه حنا ماشي في محكمة وحنا ماشي في ماشي في محكمة نيت. حنا راه ماشي في محكمه، حنا راه في راديو، c'est normal. غير هو علاش حنا قلنا بان les ultras خصوصا فريق الوداد البيضاوي متهم؟ لان ما وقع في الماتش ديال وما وقع في وخليني دابا كنهضر معاك على دابا. اش غتقول؟ انت فهمتيني، ما وقع وما وقع وما وقع، والابرز هو ان كيف قلنا ال cortège، بغيتو تشرحوا لي شنو هو ال cortège في le langage ديال les ultras؟ لا، اللي تبنى عليه الاساس هو ان الجمهور ديال الجيش دار cortège بمساعدة البوليس، البوليس دوز الجمهور ديال فريق الجيش الملكي، وهذا في le langage ديال ال ultra هو ان كي تيقولوا لها cortège كذا. بالنسبة لكم فحسيتوا بان البوليس ضامن مع الجيش، وهذا هو اللي خلى يكون رد الفعل ديال جمهور الوداد بهذاك المستوى اللي شفناه. دابا كتقول قلتي خلاكم حسيتوا ضامن. هذا هو langage. une partie اللي لا، langage. حيت انت ما غتحكمش على كلشي، langage اللي كيقول شنو طرا. شنو هو ال cortège وشنو هو le langage ديالو في les ultras؟ دابا غير واش نجي نهضر على شنو طرا؟ شرح لينا. شرح لك شنو طرا. شرح لينا. وكيفاش طرا ولا نهضروا على شنو قالوا الاخوان؟ لا لا، خلي شنو قالوا، شرح لي واحد الكلمة قبل ما نهضر. انا je préfère ديما نبعدوا شوية la politique على ال sport، على الجمهور. حتى واحد ما خصو ياخذ الجمهور مطية الاغراض الشخصية ديالو والمبادئ ديالو. غادي نتفقوا عليها. عندنا مبدا واحد غاديين به من نهار دار من نهار تاريخ الدولة العلوية في مولاي علي الشريف، راهي غادا به: الله الوطن الملك. ما سوقناش. الرياضة رياضه. الرياضه. شوف، اللي باغي يدير شي حاجه، كاين احزاب، كاين نقابات، كاين ما عرفت شنو، يمشي يديرهم بعيد علينا. حنا من نهار كتبدا تدخل الايدي، كنقولوا الموسخه ديال السياسيين في الجمهور، كتبدا تلعب تما كيبدا المشاكل. في الديربي اللي فات تهزت، راه بعد تصاور الشق، انا كنت terrain، كنت الديربي، ولكن ما بانش ليا راه 20 فبراير. واش انا متفق مع دوك الناس؟ متفقش معاهم. واش وينرز عندها شي موقف رسمي على ان معاهم؟ ما معاهمش. ولكن ملي كيجيك بعض الخطرات كي infiltrer يو، كيجيو عناصر اللي كيبغيو يديروا داكشي. كنديروا نرجعوا للماتش ديال الجيش. الماتش ديال الجيش انا بعدا بانوا لي شي وحدين ما عمري شفت في ال terrain. انا ما كنتش في ال terrain ذاك النهار، ماتش السبت ما مشيتش. بانوا لي شي وحدين، ما نكذبش عليك، ما عمري شفتهم. انا ودادي من بكري وكنت وعارف عندي كاين واحد la base ديال الجمهور اللي عارفينها. انت ملي كتقول لي خصك تاثر هذوك، اصلا انت كتاثر وحدين اللي كتعرفهم، ما كتاثرش على des clients، ما كتاثرش على des clients اللي كيجيوك في السيمانة اللي ما كتعرفهمش، كيجيوك غير في ذاك النهار. كيفاش تاثرهم؟ كيفاش غيتصنتوا لك؟ de quel droit؟ بوليسي ما كيتصنتش ليه، اللي هو عنده القانون عاطيه واحد le statut وداك الشيء. ذاك النهار c'était شي حاجة اللي جات هكاك. دازوا الناس ديال شماره، دازوا من هنايا من المدينة القديمه، جاو قال حدا كره ارضيه. لا ما خصهاش دوز. واخا غادي تسمحوا لي غادي ناخذ غير شماره والرباط. لا ما تقولش. نتفاهم. ما نقولكش. اش تقول لي؟ عكراش ولا عكراش شماره مدينة عادي. سمحوا لي. لا، حيت الرباط غادي ناخذ فاصل. خاص مناصر. فاصل والمسابقه ونرجعوا معكم. رجعنا معكم مستمعينا الكرام دائما في راديو مارس. توقفنا عند المعزوزي واللي كان كيشرح لنا ما وقع يوم السبت. معزوزي، ملي داز الجمهور ديال الجمعية الرياضية للقوات المسلحة الملكية من الرباط من كازا، دازوا قدام الكره الارضيه، ما provoqué حتى شي واحد. هو الاسم الحقيقي اللي خصو يتقال، لان كلمة الجيش بعدا ضد تقال. فريق الجيش ما كاينش في الرياضة المغربيه. في دوك الفرق ما كاينش. الجمعية الرياضية الجيش ما كانش. انت قلتي التماره، اش دخلت تماره في التماره والرباط، حيت هو الجمهور ديال. لا هذه هضره خاويه. لا صافي ماشي. هذا هو الشغب، هذا هو الشغب. والشغب هو بنادم ما كيفهمكش غير. حنا راه فخر لينا الجمعية الرياضية القوات المسلحة. راه ما قلت والو. اي حاجة كتاخروا بها حنا. راه مؤسسة عزيزه على كل مغربي. انت راه تفهمني. انت راه من الصباح انت غارق في الوطنية. راه الا كنتي وطني راه غتكون. دابا انا وضحت واحد القضية. الله يجازيك بخير. هذه الجمعية الرياضية الجيش الملكي. معزوزي الله يحفظك. كنا معزوزي ما كنبغيوش الشعر. مزيان. فهمتيني؟ سي معزوزي هذه وجهه النظر ديال معزوزي، يتحمل المسؤولية ديالو فيها، شغلو هذا. ما قلت والو. وجهه النظر ديالو تحترم. حتى شي واحد هنايا. تفضل. دازوا من هنايا. المهم اصلا بعدا اول مرة جمهور كيدوز من كازا port وسط boulevard d'Anfa، وكما كتعرف حنا مثلا فريميجك جات في التقاء ديال boulevard d'Anfa مع بيران زران. ملي دازوا من تما كانوا وداديين غادي من هنا، كتعرف حتى البرنوسيك الطوبيسات هنا كاملين الحي المحمدي كلهم كيحطونا في la Concorde. الاخرين دايزين بين قوسين، انا ما كنحملهمش، حنا هما des ultras وحنا des ultras، ما نحملهمش مسؤولية داكشي اللي لان كيداروا، لان ما يمكنش تحمل واحد مسؤولية ديال الاشخاص جايين مديبلاسين، ما يقدرش يقول سكوت البنادم. المهم دازوا، كانت provocation، كان شوية ديال المعيور. كازا هذه في وسط كازا. الدراري اللي كانوا تما التحقوا بال terrain باش الرسالة اللي جايين بها شنو؟ الرسالة اللي جايين بها شنو؟ راهم جايين قراو حداكم، حيت فريمي جات حدا boulevard d'Anfa، مسالة بسيطة كتشرح، راهم جايين. اصلا هذيك البوابة اللي كانت تما دابا ب10 اشفاف فيها tourniquet، اصلا كاين اكتضاد. la foule جاية كتقول لهم راه les FAR جايين مع la foule تما، اخرين داخل سمعوا شنو طرا. هذه la version اللي طرات، هذه la version الاحداث اللي وقعات. بنادم خرج باش يتلقى les FAR حيت قراب ليه، الزيت حدا العافية. ملي نزلوا القوات العمومية تقامش الدور ديالها، بين قوسين الدور ديالها يعني خصها تمنع بنادم من يخرج، ولكن طريقه القيام بالدور كان فيها تعنيف وكان فيها ضرب وكان فيها سميتو، ادت الى ان هذوك اللي كانوا لداخل رجعوا ال virage، شي كيهز حجره، شي وقع des kiosques، شي هز دوك القوات ديال ال terrain، فهمتي؟ هادو جمهور الوداد. مول الجمهور ديال من؟ ايوا صافي مزيان، هذاك الشيء انا اللي بغيت نعرف. علاش بغيتيني بلاتي؟ واش انا نجي نقول لك لا ما كاين والو؟ مزيان، راه باينة، راه الكاميرا شدات، ولكن المسؤول على الفتنة، لان ملي كتجي كتضارب كتشير بالحجر، كاين شي زعماء اللي كاينين. انا كنقول لك les têtes اللي كانوا ذاك النهار c'est des têtes qui ne sont pas connues par le public ودادي، ne sont pas connues بعدا من عندنا حنا، حيت كون كانوا معروفين fichés عندنا ما نديروش. نزيدك ملي طرا داك المشكل باب 10 كنا يلاه داخلين حنا ب les bâches، يلاه هازين les bâches ديالنا، l'identité ديال ال groupe راه هي ال bâchage. كنعتقد ان ما كانش شي communiqué يقول ان حنا ما غنباشيوش في ماتش ديال الجيش، كنا غنباشيو وكنا دايرين واحد l'animation صغيرة اللي ما كتبش الله الدار. ملي الدراري ديال les noyaux ديال الوينرز الحجار والطن كلشي مشى في حالاتو، ندخلوا المسالة حنا نتحملوا مسؤولية وهي الدنيا هيجه، ما يمكنش. خرجوا بدات المواجهة مع قوة الامن الاخرين، حيت بنادم الكاميرا شد ديال دوزام شدت غير. الجمهور كيشير بالحجر، ولكن ما كانش كاميرا في الجرده. اشنو كان طاري؟ الزراوط والبوليس والبوانش خدامين، شي كاع ما تشد، حيت هذوك هربوا. لا، حيت هذوك هروب ديال ال terrain، تهزوا دوك الحجر، تهزوا سميتو، بدا التشير. ملي كتبدا العافيه، ديك الساعة باينين كاينين des têtes. انا كنقول لك وانا كنتحمل مسؤوليتي في هذه الهضره، اقسم بالله العلي العظيم شي نخرج من هنا تلقى طوبيس يضربني، خصني شي عند مو. انا كنقول لك الا شي وجوه اللي ما عمرني انا شفتها. بعدا واحد راه شحال؟ واحد، جوج، ثلاثة، 10، شنو؟ دابا المشكل بغيتي تقول لي بان هذا كله ماشي مشكل. ملي كيجي واحد جديد ملي كيدير l'action الاولى، القاصرين، قاصرين ماشي قاصرين في العمر، قاصرين حتى فكريا وبزاف ديال الحوايج، تربويا وتعليميا، تا هما كتجيهم زوينة ديك الشير بحصر على بوليسي. au même temps كاين داك القمع اللي تلقى بنادم بالعصا، اجي نفرغ. اما مع البوليس الاول هرب، بنادم بحال تشجع، تكسر داك حاجز الخوف. ولكن كنقول لك ما تجيش تحملنا حنا ك groupe. علاش؟ باش ندور على بنادم نحيدوا ليه حجر، نقول للبوليس ما تضربش بنادم باش ما يكاش، نقولوا للبوليس علاش دوزتي les phares من هنا؟ les phares ما عمرهم دازوا من هنا، les phares دازوا من ماشي شغلك تيدوزوا. ماشي شغلي، ولكن حنا جايين. ماشي شغلي انا، ماشي شغلي انا، ماشي شغل حتى شي واحد. يدوزوا من المغاربة عندهم la carte nationale، يدوزوا اي شارع بغاو، مرحبا بهم. مزيان. ولكن اللي ما خصوش يدار، راعي انه هما من ضمنهم كاينين عناصر اللي peut-être دخيله، peut-être جايب نيات مبيته، وحنا وانتم مسخرين. لا، حنا محقه بلاتي ديك مسخرين. واش كاين شي واحد يسخر واحد باش يضرب بوليسي؟ هو صافي تصارى هذه. اذا هذيك الهضرة ديال الرئيس. دابا كتهضر وكتناقض. ماشي كتناقض، كنعطيك وجهه النظر، كنشرح لك. قلت لك كيفاش طرا المشكل. دابا بغيت نسولك، شحال كانت الجمهور هذيك الساعة الوداد؟ السياسيين شحال كان؟ قلال. شحال كاع؟ 3000، 4000؟ ما كايناش 3000، كان الجمهور قليل. هادو بلاتي، كاين اللي كراس، انا نرجعوا للشارع ديال المقابله. كراسة حمرين، ملي كتكون الجمهور ضعيف، اغلبية الكثافة العادية كتكون في virage. هذاك النهار سير عاود الشهر ديال اللقاء، تلقى بنادم كان جالس كراسة حمرين. انا قلت لك حيت عاودتي، لا حيت حيت ما تردش البال، ولكن حنا نردوا لهم البال. الرئيس، رجعوا الكلام اللي قال الرئيس. مسخرين هذه، الرئيس الفشل ديالو التسييري ماشي شي لوحو عندنا حنا، ياك؟ الفشل ديالو التسييري ماشي شي هرب للامام، دوك حقا مسخرين. انت مال هادو مسخرين؟ تقول لي شكون هاد المسخرين؟ هضر لاول مرة في حياتك، هضر نيشان. رئيس اللي نهار الحسيمي محيد فيه السك، يقول الجمهور هبط عندي نطايف معاك، هذا ماشي مشاغب؟ جوج مسيرين اللي في واحد الماتش مضاربين على عطي شي enveloppe ما عطيتيش، راه هما كيساهموا في الشغب. حنا رئيس نزل واحد النهار فيستو قال لهم نزلوا، كاين ولا ما كايناش؟ علاش ما دويتوش على ديك الساعة؟ دوينا عليها. لا، ما دويتوش عليها بحق، ما دويتوش على هاد الهيلاله اللي كديروا لنا نتوما. لا، حيت هذه راه لا، حيت ما فيها الرواح، هذه راه ما فيها الرواح. مات راه خونا، راه منا، راه كدوي على خويا مات، بغينا نقتلوا. واخا خوك مات من الوينرز. ضربوا وينرز، فتح تحقيق على شكون ضربوا، يلا. البوليس ياسين راه قال لك البوليس فاتح تحقيق، وانا نقول لك الهضره، اسمع، الهضرة اللي ما عجبتكش في الاول، قلتي لي انت كتهمنا وانت كدير لينا وانت، وانا نجيك. انا قلت ما عرفتش علاش ما عجبتكش انت. ما عجبتك. وخليني نقول لك، انا نوصل لك رسالة باش توصلها لهم. نقول لك انا قلت هاد المسؤول اللي غيمشي يدافع على هاد المجرمين ولا غيمشي يدافع على هادو اللي مشدودين خصو يتشد في الحبس. انت ما عجباتكش، يمكن انت كنتي concerné. انا بشحال من مرة انت تشديتي وفاصلوا عليك. Oui، شحال ما شديتش انا. الله ودي. الله ودي. وانت ما كان عندك صحيح السوابق عادية ديالي؟ لا. وليتي انت، وليتي انت commissariat كتنقل. لا لا، ماشي commissariat، انا عندي. عندك، زيد عطيني. شديتي شحال مرة وفاصلوا عليك؟ شحال مرة ما عمري تشديت، انا كنتحمل مسؤوليتي، ما عمري. حتى كيفاصلوا عليك. لا، ما عمري تشديت. الله يهديك. شحال مرة فاصلوا؟ ما عمري تشديت ونتحداك، يلا. فاش نتحداك. كيفاصلوا عليك؟ ما كيفاصلوش عليا. ما كنمشيش، كنمشي كنتسائل على اشنو طرا. وشكون اللي كيجي يخرجك؟ ما كاينش يخرجني، كنخرج ما داير والو. واش داير انا؟ ما داير والو. كيفاش داير؟ اش داير؟ عطيني. دابا انت كتشامي، انت وليتي نيابة عامه، وليتي ادارة عامة السجون، وليتي بزاف ديال انا انت شو، انا ماشي ادارة السجون. انا جي انا صحفي. غتحترمني كما كنحترمك. دابا ضربتك انا؟ لا، ماشي ضربتيني، لانك انت كتقول شديت شحال مرة فاصلوا عليك. فاصلوا عليك. لا، ما تفاصلش عليا. انا ما تشديت لا في تونس. نقول لك. انت ما مشيتيش تونس. ما مشيتش انا، ما بغيتش. وكيفاش انت يقول معزوزي الوداد وما مشيتيش معاهم؟ ما بغيتش نمشي، شنو المشكل؟ حتى دخلتي تشري الوداد، دخلتي تشري الوداد وخلصتي ال ticket ديالك. حق. ما عرفتش حنا نشوفوا علاش خلصتي ال ticket انت وصحافي وربنا عيتي على قبلها. علاش؟ حيت انا نخلص على راسي. الحمد لله. اش قلتي؟ كتخلص على راسك. انا ما رضاش يخلص عليك كما انت ما كترضاش تخلص عليك شي واحد. انت فهمت. فهمت، صافي، مزيان مزيان، c'est très très bien. واخا، d'accord، انا غنعاود ن confirmer باش توصلها للوداديين. لا، راه كيسمعوا دابا. حيت انت قلتي في واحد الاجتماع بان الوداديين ما كيتشدوش. فين؟ قلتيها لكاع les ultras. فين قلتها؟ انا غير بلاتي، فين قلتها؟ لا غير بلاتي، فين قلتها؟ باش تجي الهضرة فين في قلتها؟ السياق. خليه يجاوب. السياق. لا، كندوي معاك انت، ما كندويش معاك. لا لا لا. ما كيتشدوش. عندك شي اثبات؟ وبلاتي عادل. عندك شي معرض، عندك شي كاميرا؟ لا عادل. اسمع، تفضل تفضل. نديروش، علاش ما كنديروش؟ لا اسمعني. دابا راه لا، اسمع. ديال الوداديه. وراه شنو ديال الوداديه؟ انا باش نقول لك مازال راه شي الوداديه ما دايرين والو. واخا، تفضل السي يوسف. غير واحد المعلومة يمكن كيعرفها الاغلب ديال اللي حاضرين معنا هنا. حيت كنتو باغيين ديروا فيدرالية وكان قال لي في شهر 9 كانت واحد المبادرة باش تخلق واحد la ligue، واحد العصبة ديال les ultras ديال المغرب، باش من توقع شي حاجة بحال هكا نعتبروا واحد au moins نكونوا en contact مع بعضياتنا، كنعرفوا بعضياتنا. يكون عندي من الحلول. oui، هذه من الحلول اللي يمكن تكون عندنا ناجحة. كلمة واحدة. هاد الاخوان كلهم اللي جالسين هنا استجابوا للنداء، مشكورين، لان هذاك كبروا عقلهم وحيدوا داك الا هاد السيد. لا، وين السيد ضرب groupe. عليك انت. لا، حيت هضرنا معاك انت. groupe. انا من ناحيتي ك groupe ما تهضرش. خليني نكمل. اسمح. لا، خليني نكمل، خليني نكمل. راه ما كنهضر انت. إلا- انا وين وين؟ هضر معايا في الجانب، ما تقولش لي انت ولا الا ال Winners، ودابا كتضيع لنا الوقت وصافي. الا ال Winners. بالترهات. هضرنا معاك انت. هضر نيشان باش نجاوب. حيت هضرنا معاك انت، راه ما جاوبتناش ال Winners. نعطيو message خايب. اسمع. الحوار ديالك راه خايبه. لا، اسمعني. نقولوا ما كاينش شغب وانت جاي كتهضر. وخليني نكمل، وانت هضرتي ما قاطعناكش. خليه يكمل، تفضل. هو كيهضر بسميت ال Winners. واخا. تفضل. واحد الغميزه عطاها بسميت ال Winners. غير هو هو جاوبنا. نحاولوا نخلقوا سيدي في سبيل الدعاء، واخا. باش تبقاش مشاغبه صاحبي قدام دابا علاش كت provoquer فيه؟ لا، دير غير فاصلة. اسكت، خليه يهضر. دير غير فاصلة. اسكت اصاحبي، صدعتيني. لا لا، عادل عادل، لا يخليني. خلي السيد يهضر، خلي السيد يهضر. حنا معاكم هنا. واخا. انت ما جالس في قهوه، راه جالس، راه الناس كلهم معاك. راه كيسمعونا، ماني قهوكم في الهضرة، راه كنهضر موضوعي. خلي الناس يهضروا، خلي الناس يهضروا، اسكت باش يهضروا، اسكت. المهم. تفضل السي يوسف. تكلم معنا هو هذا السيد هذا باسم ال Winners. باسم ال Winners. باسم ال Winners، c'est très bien. وقال لنا بالحرف الواحد. ما هضرتش معاك. اي، هضرتي مع دريس. ما هضرتش معاك. ما هضرتي مع دريس. كنعرفكمش اصلا باش نهضر معاك. والله هو الشيء واش معاكم هذه مشكلة. شوف عادل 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 عادل، لا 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 لا، ما نساليش، لان سالينا هضرنا، لان هضرنا معاه ودابا تينكر. تيقول لك اذا كان رب البيت بالدف ضاربا فشيمه اهل البيت الرقص. الا كان السيد مسؤول على جمهور تيهضر بالطريقة هذه، فاش كتسنى من القصيرين اللي غيكونوا في هذا الجمهور؟ هو كينكر، حنا هضرنا معاه، هو هضرنا معاك، الله يهديك. شكون لنا le grand وداد؟ بلاش بلاش بلاش، نتفاهم معاك اخويا. انا عادل. انا نجي نهضر معاك. شوف، حنا نوقفوا البيضة في الطاس هنا. بيضة. نعيطوا حنا. بلاتي بلاتي. لا لا، شوف. حنا خصنا نهبطوا المستوى ديال انا كنمثل Winners ما عمركم. شوف، عيطوا لدري اخر، ما عيطتش لي انا. ايوا. واخا، لا، عيطنا على حسني وانت جاوبتي. ما جاوبتش انا. شتيني. شوف شوف شوف، اسمح لي. واش عندك نمرشي؟ اسمح لي اسمح لي اسمح لي، يوسف يوسف يوسف. هضرتي مع دري. اسمع. شوف، هضرتي مع دري. اسمع المعزوزي، اسمع لي اسمع لي اسمع لي، حنا ما بغيناش تشرح لينا. لا، ودابا ما بغيناش تشرح لينا، حيت قال لك هو ما بقى ما عنده ما يدير بهذا الشيء. ما عندي ما ندير. ايوا صافي، الله يعافيك. العصبة من حقنا ما نخرطوش فيها. صافي، هذه هي. صافي. العصبة اللي مخلطه ب 20 فبراير ما عندي ما ندير بها. وانتم راكم اصل هذا الشيء. الفيديوهات ديالكم راه كاينين. صافي. جالسين حتى اللي تقولوا حرية، بغينا كذا. على ما الحرية. وبلاتي، اسمح لي، الايديولوجيا ديالكم ما كتناسبش. صافي. مخلطين ب 20 فبراير انتوما اصل المشكل في البلاد. هاد السيد هضر ساعة وما عطاناش شي 5 دقائق نهضروا. تفضل السي. الا غادي نبقاو حتى هذاك السيد بقى يغوت والاخر غوت، راه الناس شادين الطريق. انت راه هي هنا في كازا وانت راه ديما ما عندكش فين تبات. لا، هو الا انا نبيتك. وصافي يا يوسف، صافي، وانت غادي معاه في داك الشيء ديالو. انا نبيتك فين ما بغيتي في تمارا. ودابا هذا هو المثال اللي كتعطيو باش يعرفوا الناس. لا لا لا، اسمح لي اسمح لي، هما. ما تعممش. ريح السي احمد. ما تعممش، ما.